ارحبوا يا مرحبا، ارحبوا يا محمد، ارحبوا تراحب المطر. اهل العلوم الغامضة، واهل الوجيه الواردة، واهل الكلام الوارد، واهل اليماني الخطب البيض في الشح وفي الرخاء، وبيض الله وجيهكم. انا ما عينت اجمل من قصيدة شاعركم، واعذروني عني ما حفظتها زين، كتبتها قصيدة بين بن ناشر اللي يقول ان كان في العربان دولة مستقلة، هم هل الردة مقابيس الحرايب، قيل منهم قلت هل بندق وسله، قيل منهم قلت صبيان الشايب. مرحبا والله ومسهلا، مرحبا مرحبا ومسهلا. مثل الحيشان من متلاحمه وقلوب متلاحمه، صلت على رسول الله، وفجعة ما تحصل الكل منا من الثاني لا خير فيها. صليتوا على رسول الله. وحن غرمت لكم لانتهى الموضوع، ما انتهى الموضوع وانتهت الحملة. الحين غرمت معكم، الطيب غرام معكم، الطيب غرام معكم، لا تنشون كلامنا هذا. بدون ما تقول، بدون ما تقول، الماضي يشفع والحاضر يبرهن. علومكم غانمه، وقفاتكم هايلة، وقفاتكم عظيمة مع بني عمكم، بيض الله وجيهكم. انتم مهما يتكلم الرجال ونبي نحصي مفاخركم والله ما نقدر نحصيها، ولكن اللي نقول بيض الله وجيهكم، ويا سعدنا اللي انتم سندنا وبني عمنا. اي والله يا سعدكم، اي والله ما حنا بوحيدين، ما حنا بوحيدين، والله ما حنا بوحيدين وانتم معنا، وبني عمنا اللي سبقوكم واللي عادهم بيجون. مرحبا والله ومسهلا. عندنا لكم بيتين بنغنيها، ترحيب وفخر واعتزاز وتعبير عما في النفس. مرحبا والله ومسهلا، مرحبا من اكبركم سن لاصغركم سن، الصبي ذاك اللي محتز من جنبي. مرحبا والله ومسهلا. الله يقدر، والله نقول لكم اخبار قدر. العلوم غانمه، العلوم مشرفة، ما عليكم زود. حنا نفتخر انكم بني عمنا، والله الحمد لله. منكم والله الحمد لله. اقول حنا منكم والله، ما حنا ولا لنا مجال منكم. تشوفونا واقفين على الارض والله احنا مرتفعين من الارض. اي والله مرحبا والله ومسهلا، مرحبا. تفضلوا يا عيال.